بسم الله. اللهم صبحنا بدفع الهموم، وارزقنا عافية تدوم، وارفع مقامنا يا رافع السماء والغيوم، واجعلنا وإياكم في الفردوس الأعلى يا حي يا قيوم. اللهم ارفع البلاء والوباء عن العالم أجمعين يا رب. توفيقك من حيث لا نحتسب، وافتح لنا فتحا مبينا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن صحة وبأحسن حال. ربنا يبارك لي فيكم يا رب. النهارده ان شاء الله هنطلع نفطر طيور. قلنا نقعد فوق في الشمس، لقينا الجو حلو، قلنا نطلع الشمس النهارده نقعد شويه عند الطيور نفطرهم ونعمل فنجانين قهوه. هنعلم بناتي وحبايبي اللي هم لسه ما دخلوش المطبخ، اللي هم بناتي اللي لسه متجوزين، عايزه اعلمهم يعملوا القهوه ازاي. هنعمل فنجانين قهوه مظبوطين، سكر زياده على السبرتايه. تعالوا معايا. معانا معلقتين من البن، هنحط معاهم 3 معالق من السكر علشان دي سكر زيادة، انما لو هي مظبوطة يبقى معلقتين بس سكر. دي 3 سكر عشان دي سكر زيادة، انما لو سادة من غير قهوة خالص، لو على الريحة يبقى معلقة واحدة سكر. هنقلب السكر مع البن وبعدين نضيف المية لها. هنملى الكنكة مية عشان الكنكة دي بتاخد فنجانين 2 من القهوة. هنقلبها تقليب جامد ونحطها على السبرتاية. ودلوقتي هي بدأت تطلع الوش. هنصب واحدة واحدة. اهم حاجة في القهوة ان انتوا تصبيها ببطء، تميلي الفنجان وتصبي ببطء، وبعد كده لما يغلو شوية في الاخر تروحي صبة ايه مكملة الفنجانين. ودلوقتي الوش معاكم، عملنا احلى فنجانين قهوة بوش على السبرتاي. اتفضلوا تعالوا اشربوا معانا. يا رب الفيديو يكون خفيف على قلبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.